كان بيخطف اسكندر من الضيعة لحتى يقتله ويخلص عليه، بس حرس الحدود بينقذوه بآخر لحظة. أولغا عم تتعذب بمشاعرها بين فيودور وباغدان. أنا بعد ما هربت من مقر السفارة بتجي على الفندق بشكل مؤقت. ليديا بتفكرها نزيلة غنية وبترحب فيها. آلتان بيروح لعند المحترم ليعرف شو مصير اسكندر. السلطان بيوافق على فكرة شوتاف وبيتظاهر قدام الكل بالمرض لحتى يعرف حقيقة كل واحد من الموجودين بالقصر. أنا ليش مخليك معي ما بعرف. ما بتنفع لشي مثل قلتك. أما نيل شخص مخلص بوثق فيه. أنا وين بدي لاقيه؟ إيه شو؟ نشتغل ثلاثتنا. ها؟ فينا. إذا بتبطل تكتر حكي منشتغل ثلاثتنا. بس وين بدنا ندور عليه؟ أنا سمعت إنه على الطريق العريض عم يسرق عربيات النقل. هنيك عم يشتغل لحاله؟ مبين إنه لحاله. عن جد هو شخص غريب. إيه؟ يطلع بإيده يعمل أي شيء. بس وين بدنا نلاقيه هلأ؟ وقف شوي لشوف. بتحب صيد السمك؟ ما فهمت عليك. خلينا نجرب نصيد ونتسلى. شايف هالعرباية؟ روح وراها من غير ما ينتبه. أهلا وسهلا. تعرف القوانين؟ متأكد إنك بتعرفها؟ أنت سمعان عن أخف الضررين؟ هذا أنا. هلأ تخيل معي لو الشرطة لقطت البضاعة اللي معك كانوا أخذوا لك ياهم كلهم، وبيجوز كمان يدكوك بالسجن. تعرف شو يعني؟ هات الجزدان. هات البارودة. خود. شو رح تعمل هلا؟ فرجيني. شوف هذا هو ليكو. شايف كيف تغري عليه بالطعم؟ هذا لشو؟ نيل! نيل! نيل وقف! روح ركض وراه، مبين عليه متصاوب، ما راح يبعد كتير. روح! نيل! نيل! شو؟ الظاهر أكل رصاصة. ايه اعطيني شيء لاضغط فيه على الجرح. مسيك. مين قوص عليك؟ ها؟ واحد. طيب اطلع لوصلك. تصالحنا؟ تعال. لازم نضل مع بعض، أصلاً ما بيسوى نبعد. عم نشتغل نفس الشغل، يعني أعدائنا نفسهم. اليوم قوصوا عليك، بس يمكن بكرة يجي حدا يقوصني. ليش ساكت هيك؟ صحيح شو بيقولوا عندكم؟ ايد وحدة ما بتزقف. تعال بوديك على المطحنة، هنيك ما في حدا، بتنام وبترتاح وما حدا بيحس فيك. انت دائما احسن مني، بس انا بدي روح على الفندق. عم تغلط نفس الغلط مرة تانية، مع اني فكرتك صرت اذكى. لو كنت صاحبي
بتساوي اللي طلبته. ممتاز. ناوية أغير هالصالة الكبيرة يلي ديكورها من العصر الحجري. بدي حط هون طاولات لأعداد شرب الشاي الخاصة. ليش واقف؟ روح بلش شغلك. ايه مفهوم. والفرش يمكن كمان رح نضطر نغيره. هون بهالزاوية منحط فيه شي بيانو مثلاً. نيل؟ انت شو عم تساوي هون؟ طلعوا لبرا بسرعة. مو مطول، رح امشي بعد دقيقة. ارتاح. ليديا إيفانيفنا هذا مجروح، تعبان كتير، بده فوراً دكتور. دكتور؟ أنا ما دخلني وما رح أعمل أي شي مشانه. في دكتورة عايشة عنا، ليكا موجودة، عم بينزف كتير هلأ، لازم نحاكيها فوراً. خلص ماشي، رح نادي لها أحسن ما يموت. هات ايدك. هلأ هيك رح يصير تمام. تحمل شوي بس، تحمل شوي. يلا سطح. ما في داعي للمي. قلي مين بيكون هالشاب؟ موظف قديم عنا، أحسن موظف هون، بيعرف يعمل كل شي، مبين زاعج حدا حتى مقوصه. ليش حطيته بهالغرفة؟ ما لقيت مكان تاني غير هون؟ لا تواخذينا، أسعفناه على السريع، وهي الغرفة فاضية. لازم تشيلوه من هون فوراً. ودي هذا. هلأ ما بيصير يتحرك أبداً، إصابته قوية وفقد كتير دم، بس رح يطيب عن قريب. هلأ لازم ينام ويرتاح. فيني أعرف ليش إجيت لهون؟ جيت لشوفك ليديا، فكرت رح موت وأنا غلطان بحقك. سامحيني على اللي صار، أنا آسف. سامحك؟ مو أنت اللي كنت ناوي إنك تبيعني للأتراك؟ ما حذرت، ما فيني سامحك. دكتورة إيما، بدي أحكي معك لو سمحتي. إيه طبعاً. دكتورة إيما، تفضلي لحتى نحكي. عندي اقتراح لشغل جديد لحضرتك. أنت ما عندك عيادة بالمدينة ما هيك؟ لا، لأنه مو ناوية ضل بالمدينة. طيب اسمعي، شو رأيك تفتحي عيادة هون بالفندق عندي؟ عندك؟ ايه عندي. النزلاء يلي عندي بيحتاجوا أحياناً لدكتور وهالشي مو متوفر، ولبين ما يوصلوا لعند الدكتور بيجوز يكون مانو موجود أو مانو فاضي، مشان هيك اقترحت عليكي هالشي. إيه، بقسطنطينوف ما ضل ولا دكتور خاص يلي كانوا فيها سافر. مزبوط، وهالشي بأكد يلي حكينا. معناها افتحي العيادة عندي وخليهم يجوا لعندك من المدينة. وافقي على هالشي. الغرف وكل شي بتحتاجيه رح يكونوا تحت أمرك. هذا الحكي حلو، بس ما معي أدوية كافية وصيدلية المدينة سكرت، أنا ما بقدر أشتغل بلاهم. هلأ أنت وافقي على الموضوع وما تاكلي هم الصيدلية. خلينا نتفق، أنت اكتبي قائمة بالأدوية اللي بتحتاجيها مشان العيادة، وأنا اليوم فوراً ببعت حدا يجيبهم. حتى إني مستعدة أدفع حقهم كمان. أنتِ بالحقيقة عم تقدمي لي عرض كتير مغري ست ليديا. أنا عم حاول فكر بالمربح كمان. منقدر نبيع الأدوية أغلى من تكلفتهم وهيك منطلع حقهم. شو رأيك؟ موافقة؟ معقول، أنا موافقة. رح أروح أكتب كل شي أنا بحاجته. إيه طبعاً. شو صار؟ ما وصلوا غراضك لسه؟ لسه بدهم شوي. خير، زعلتيني كتير، كان بدي أتفرج على فساتينك.
وصديقك المقرب وينه؟ واضح إنه راح لوحدة تانية. إمتى بدك تدفعي أجار الغرفة؟ أنا اليوم رح أدفع الحساب. ماشي لنشوف، ما بقدر استنى كتير. إيه فهمت عليكي. شو هالورطة؟ لازم تنام وتريح حالك. مو قدران. ضميرك عم يعذبك. دير وشك لهديك الجهة. ما في داعي تخبي عني. دائما كنت بعرف انه بيترو حاطط المصاري هنيك، وما راح افضحك، ومصاري ما راح اخذ. لو بدي اخذ مصاري كنت اخذت، بس هن من حقك، لهيك ما بدي. عن جد؟ لكن شو بدك قول؟ أنا ما بدي شي بنوم، بدي تسامحيني على اللي صار. طيب، أنا مسامحتك. حتى فيك تضل عنا وضيفتنا هي يلي تعالج جرحك. مو مشكلة، أنا رح طيب بسرعة ورح أخدمك مثل ما كنت، وإذا بدك بروح على السجن مشانك. أنا موافق على ما كل تحكي شي. هيك نيل، ما في داعي للسجن. أنا ما كان بدي إنك تضل هنيك كل هذا الوقت، بس جلاديش أصر. أنا كنت بحاجتك هون. عن جد؟ إيه طبعاً. قلي أنا وين ممكن لاقي حدا وفي مثلك يا نيل؟ يعني سامحتيني؟ طبعاً سامحتك. هلأ صار فيني نام وأنا مبسوط. إيه أكيد فيك تنام. سامحني يا ربي، بس رح رجعهم. شو اللي جابك لهون؟ اسكت، اجيت حتى اشوفك شوي. ما بتعرف هاي المجنونة شو ممكن تعمل. هي سامحتني أصلاً. سمحتك؟ انت كل مرة بتصدقها لهالحية. بس طلعت مو سهل وحاسبها منيح. ضليت تلهيها بالحكي حتى نسيت المفتاح، وهديك البنت اجت بوقتها. أنا ما دخلني بأي شيء وما خطرت عبالي. لا، وقف، ما تاخد شيء، لا تمسك المصاري. أنا ما لمستن أبداً. هلأ بنادي عليهم بخليهم يمسكوك. هاي جزاتي لأني أنقذتك؟ رجع المصاري لمكانها. أنا أول واحد رح يشكوا فيه. إذا سألوك بتقلن هديك البنت كانت هون بالغرفة. كون مطمن، حتوقع براسها هي. واحد واطي. ليديا إيفانيفنا، شو بدك؟ كنت عم دور عليكي. تفضلي، هي أجار الغرفة.
ايه هيك تمام حسابنا. وبعدها شنتيكي بتوصل لعندي وفساتينك وصديقك المقرب. شكراً كتير إلك. يا أخ، لو سمحت قل لي، بدي أسأل عن صبية عيونها زرق، شقرة ونحيفة شوي، ولابسة حلو كتير. وانت مين بتكون؟ أنا جاي لحتى أخبرها إنه أغراضها صاروا بمحل تاني. قل لي بأي غرفة نازلة؟ الطابق الثاني الغرفة 4. شكراً يا محترم. تفضل. طلبتيني إمنا؟ ايه، بدي أعرف كيف صحة البنت اللي متخبية عنا. هي صارت منيحة؟ وضعها بده دكتور يعني؟ لا، ما أنا بحاجة دكتور. بس ما عم تتحسن. أنا بعرف شو هو مرضها. هي حامل. أنتِ متأكدة من هذا الحكي؟ إيه، أنا فحصتها. أنا بحياتي الدنيوية كنت قابلة، بعرفهم بنظرة. كتار اللي كانوا يجوا لعندي قبل ما يبين عليهم كانوا يترجوني سقطهم، وأنا المجنونة أشفق عليهم ووافق. هدول البنات هن سبب كل ذنوبي، سامحني يا ربي. خديني لعندها، بدي أحكي معها. ليش بتتظاهري إنك ما بتشوفي؟ كل الموجودين هون بيعرفوا إنك بتشوفي. لأنه في شغلات كتيرة ما بدي شوفها، بس مو على طول فيك تضلي مغمضة. إيه، هيك يمكن يكون أريح. قلتي لي من قبل إنه كان عندك ولد وأخذوه منك، أنتِ كذابة ما؟ كذابة. أنا ما عندي أولاد ولا ممكن يكون. لا، مو مزبوط. أنتِ ليش اجيتي لعنا لهون؟ وليش عم تتخبي؟ لأنه الشرطة عم بتدور علي، والمرض اللي صابني ماله معروف من وين إجاني. قلة الأخلاق هو مرضك. حملتي بدون زواج وإجيتي عالدير، أنتِ ما بتخجلي من حالك؟
أنا قلت لك قبل ما بقدر جيب ولاد حتى لو كان بدي. أخ، ما بعرف مين قال لك هالحكي وشو اللي خلاكي تصدقيه بهالبساطة. على فكرة أنت هلأ في جنين عايش جواتك. الرهبة اللي فحصتك كانت قابلة بحياتها الدنيوية. معقول أنا دايخة وتعبانة لأني حامل؟ وأنا كنت مفكرة إنه هالتعب كله كان من الطريق. مو معقول، شو غبية. لازم ترجعي لعند أهلك، بيكونوا عم بدوروا عليك. أنا ما عندي لا أب ولا أم، ما عندي قرايبين غير حضرتك. شو معنات هالحكي؟ أمنا منيفة، إذا أنا حامل معناته من ابن حضرتك. هالحكي مو مزبوط أبداً، أنا ما عندي أولاد. كيف ما عندك؟ أنتي فيرا كومسيكوف، وعندك كان طفل من مصطفى بيك عطوله يتربى عند عائلة تانية كانت فقيرة وبعدين سرقوه الأتراك، وهذا هو حبيبي وهو بيكون ابن حضرتك. سمعت هالقصة من قبل. في واحد إجا من فترة وعمل حاله إنه ابني كرمال يوصل لهدفه ويصير وريث العرش التركي، وإنتي هلأ عم تعملي مثله. لا، ألتان فعلاً هو ابن حضرتك. مصطفى اعترف فيه قبل ما يموت. مصطفى؟ مصطفى عن جد قدر إنه يلاقي ابننا؟ ايه، وهو هلأ ولي عهد السلطان التركي ووريثه. لا، هالشي مو معقول. ألتان بروسيا بمقر السفارة التركية، بس بترجاكي ساعديني أقنعه يضل. يضل؟ لا، أنا ما بقدر أعمل هذا الشي. لازم خليه يروح ويعيش حياته. يعني معقولة أنتي ما بدك إنه ابنك يضل هون جنبك؟ بس لو بتعرفي قديش أنا بحبه ومتمنية ضل كل عمري جنبه. وأنا كمان حبيته لمصطفى، حبيته بجنون. وشو كانت النتيجة؟ تعاسة. الشخص هو بنفسه بيعمل السعادة والتعاسة. ليش لازم استسلم أنا؟ لأنه كل واحد منكم بجهة. أنا بنصحك تنسيه وتشيليه من بالك. أنتِ لازم تهتمي بالطفل اللي جاي، مو بوريث العرش التركي. صح، يمكن إيه. أنا رح أهتم فيكي، وما رح خليهم ياخدوا منك الولد مثل ما عملوا فيني زمان. تفضل. عندي أخبار مو منيحة قولي خان. اسكندر للأسف مات. قلت اللي مات. حرام، هالولد كان طيب لدرجة إنه صعب يعيش بهالعالم القاسي ويوصل للعرش. وبهنيك لإلك. المنافسين قالوا والسلطان مبين ما رح يقدر يتحمل هيك خبر. موت اسكندر مصيبة كبيرة كمان بالنسبة لي. ايه بعرف، أكيد فهمانك. بس رغم هالشي لازم نفكر بالمستقبل.
وبنفس الوقت بمستقبل بلدنا. إذا كان مقدر لي إني أمشي هالطريق وأوصل للعرش فأنا مستعد خوضه. على ما يبدو رح يكون هالشي بالنسبة لك إنكار كبير للذات. أنت ما بتتخيل قد إيه رح أنكره. لا تستغرب إنه أنا رح أنفصل تماماً عن حالي كرمال هالشي، وهاد فعلاً مسؤولية كبيرة وهم. بس لحالي ما رح أنجح. إيه ما في داعي تقلق، بس تستلم العرش بتنحل هالأمور. رح يصير عندك ناس أكتر من ما بتتصور، والكل رح يقولوا لك دايماً قد إيه أفكارك حكيمة، وبعدين بتبلش أنت تصدق هالشي. أنا بدي مساعد حقيقي حوالي غولي خان، ما بدي محتال. بدك يعني يكون هذا المساعد؟ بكفي غولي خان. أبونا كان مثال كيف بيقدر الواحد يعيش الحياة بكرامة، وأنا واثق بعلاقتي فيك. بعلاقتنا منخدم مصلحة تركيا. المصاري والرفاهية والسلطة، كل شي كان بدك إياه رح يصير عندك، صدقني. إيه معك حق ألتان. وافقت يعني؟ أنا مو بحاجة صدقة من خادمي القديم. بهيك حالة رح قلك إنك رح تعفن هون هالمدينة المنسية، موظف بدرجة سفير، وهاد رح يكون منفاك الأبدي بما أنك قررت ترفض عرضي. أنت أول شي صير سلطان، بعدين ابقى ابعتني على المنفى. وصدقني قبل ما توصل أنا رح كون هنيك. ما بنصحك تعمل هالشي بدون موافقتي. أحسن لك تسمع نصيحتي. منشوف بعدين القصة. ليش طولت؟ لأنه أغراضك كتيرة يا بيك، وخفت إني أنسى شي. غولي خان بيك، استنى لو سمحت. شو بدك؟ ألتان بعتني لعندك ليسأل إذا حضرتك مسافر. فيك تخبر هالمغرور إني رايح على وطني لعند مرتي ولعند ابني. بس يا بيك، أنت ما وصلك خبر عن وفاة زليخة؟ طلعت عايشة. احكي شو؟ أنا في عندي مكتوب آيدن بيك كتبه قبل ما يموت. ممكن يكون خطير بالنسبة لحضرتك، بس هو رح يساعد ابنك المستقبلي. ما بعرف إذا تصرفي صح ولا لا، بس شوفوا. شكراً، فيك تمشي. حرك. غولي خان سافر، وبصراحة ما قدرت أمنعه للأسف. ألتان بيك، أنا حسبت مواقع الكواكب هدول وساويت خريطة جديدة للنجوم. وبشو النجوم عم تتنبأ لي؟ نجمة حضرتك رح ترتفع كتير، بس من قبل كانت جنبها نجمة كمان لامعة، بس هلأ بعدت. في شي ما عم بفهمه. يعني حركة النجوم ممكن تتحكم بأقدارنا كبشر؟ لا، ما بتتحكم بأقدارنا، بس إلها تأثيرها. يعني هالشي بينعكس على حسب ما بتكون حياتنا. سامحني أنا ما بعرف أحكي مزبوط. لو آيدن بيك موجود كان شرح لك أحسن. مو مشكلة، أنا شورفان، أنا فهمت عليك.
قلي، أنا بقدر أرجع أقربها لهديك النجمة اللي عم تلمع اللي بعدت عني؟ هالشغلة مانا صعبة، بس حضرتك بدك تضحي شوي وتتنازل عن كبريائك. معناها هي أقدارنا. أنا رح أعمل اللي لازم يعمله المحارب. أمرهم يجمعوا لي كل أغراضي ويجهزوا لي العرباية للسفر. ليش حضرتك مسافر؟ رح أرجع على تركيا اليوم. نعم. شو هالمفاجأة العظيمة؟ الصدر الأعظم بالقصر مرة تانية. أنت بعتي وراي؟ أنا بعتت وراك أكثر من مرة، بس قالوا لي إنك ما أجيت من فترة. يقول خايفة من كل شيء. ما كان بدها تتركني روح من عندها أبداً. عم تدير حضرتك دولة كاملة وبنفس الوقت مو قادر تتحكم بمرة واحدة؟ دولتنا ممكن ما حدا يديرها أبداً، لأنها مثل العرباية القديمة بتضل ماشية بنفس الطريق. من شهور ما عم يصير شي جديد هون. غلطان كتير. عم بيصير وكتير كمان. أما ذنبك هلأ، ذنبك إنه أنت ما عم تنتبه، وما بصير يكون هدفك هو منصب الصدر الأعظم لحتى بعدين تهمل واجباتك قدام الحاكم والدولة. انتبه على تصرفاتك وعلى سلوكك. طيب أنا عن جد غلطان. هلأ يا ريت ما تلوميني وتخبريني شو اللي عم يصير بالضبط. السلطان مرضان، والصدر الأعظم ما بيعرف بالموضوع كلياته لأنه ببساطة عم يتسلى مع جارية. وبعد كل هذا التخبيص والفوضى بيجي بيسأل بكل جرأة، بيسأل شو يلي صار. السلطان رجع مرض؟ كلامك هذا جدي؟ جدي أكتر مما بتتصور. السلطان عم يموت، وصار لازم ننشر هالخبر بالقصر، وهي الشغلة عليك. وبهاي الأيام العصيبة أنا بطلب من حضراتكم تصلوا كل هاي الفترة مشان صحة مولانا السلطان ترجع له، وتشتغلوا بدون تعب أو ملل كرمال مصلحة بلدنا. تماماً مثل ما عم يشتغل الصدر الأعظم عمر باشا. أنا عم بعمل كل اللي بقدر عليه، وبطلب منكم نفس الشي كمان. أخي الغالي، رح ندعي مشانك أنا وكل الموجودين. زعلانين كتير من قلبهم، والدموع بعيون كتير منهم. الموت مقدر علينا، بلكي بتذكروا فترة حكمي بكلمة منيحة. سليم، شيلك من هالكلام. بكير عليك تفكر بهالطريقة، والدكتور الروسي وأدويته رح يساعدوك لحتى الطيب. لنشوف إذا بصير هيك. دينيس، من زمان ما حكينا أنا وأنتي كأخ وأخت. مين شايفة رح يستلم العرش بعدي؟ الاختيار الأفضل هو يلي بتختاره أنت أخي، وأنا بكل سعادة رح ساعد اللي أنت بتعينه السلطان. هو مو وقته هذا الحكي يا أخي، أنت لازم تتحسن هلأ وترجع لنا أقوى من قبل. رح حاول. بالمناسبة، أنت نسيت تشرب الدواء اليوم يلي كتب لك إياه هداك الدكتور. وين؟ ليكو على الطاولة هنيك. يا ريتني أعيش لسه شوي.
لأنه هلأ ما فيني أترك العرش بنوب. اسكندر لساته ولد، يا بينقلبوا عليه يا بيضحكوا عليه، ما بيتأمن. وألتان ما بيحب السلطة، كيف رح يحافظ على هذا العرش؟ عن جد هالولاد رائعين يا أخي. ألتان ما بيخاف وقلبه نظيف، بده شوية توجيه مو أكتر من هيك، ورح يصير يقاتل مشان السلطة مثل الانكشاري بأرض المعركة. يعني برأيك أنت ألتان؟ شوف، اسكندر كمان ممكن يصير حاكم ممتاز، مانو ظالم وحكيم كمان. هو هلأ لساته طفل ذكي وطيب. شكراً لك دينيس. على شو؟ في كتار بيحاولوا ينزعوا سمعة بعض قدامي، أما أنت عم تشوفي الناس مناح. تعرفي، مرة موريسون حكالي عن ملكة بريطانيا وحاول يقنعني حطك ما كحاكمة. تذكرني، هذا واحد خاين كذاب، حاول يعمل كل شيء ليخرب علاقتنا، بس الحمد لله ما نجح. تقريباً نجح. أنا فكرت إنه عم يتصرف تحت توجيهاتي. وهلأ شايف كيف عم تفكري بالسلطة. أنت عم تفكري بمجد بلدك والعيلة. نحن منتمنى الأفضل، بس لازم نجهز حالنا للأسوأ. قلبه عم بدق ببطء شديد وبأي لحظة ممكن يوقف قلبه بكل أسف. عن جد شي بيزعل. بقدر روح؟ بس يا ريت تكتب لي حالة مولانا السلطان حتى أراها قدام اللجنة الطبية. إيه طبعاً. معناه نحن لازم نحضر حالنا للأسوأ. ايه. مولانا زادت حالته سوء من بعد ما هرب اسكندر. يا ترى عايش ولا ميت؟ ومو معروف امتى راجع ألتان. جايتنا أيام رح يكون في صراع على السلطة. فعلا قد ايه خطير لما يكون مصير الدولة كلها متعلق بشخص واحد مثل حالتنا هلأ. حتى لو انه شاب بكامل طاقته، بس مصيره هلأ بإيد رب العالمين. نحن ما بيطلع بإيدنا إنه نغير أي شيء. وليش ما يطلع بإيدنا؟ نحن فينا نعمل مجلس ونتكفل بإدارة الدولة بهي الظروف الصعبة، ومن هي اللحظة بيكون هدفه المستقبل. مجلس؟ مين رح يترأسه؟ مين رح يدخل فيه؟ يعني إنه لازم يكون شخص نشيط، المهم يكون شخص ذكي وبيعرف بكل هي الأمور، حتى لو مو من عائلة السلطان. وإذا بدك أعضاء المجلس منختارهم أنا وياك. دينيس، وعديني إنك رح تهتمي بالسلطان الجاي مين ما كان يكون. بوعدك. بس يا أخي ما حدا بيسمع مني غيرك أنت. شو يعني مرة تعطي نصايحة بالنسبة للسلطان اعتلى العرش بأول شبابه؟ اليوم بكتب وصية وبتركها هون للكل، من بعدها ما بيقدروا يسمعوا غير كلمتك. مثل ما بتشوف مولانا. فكرة ظريفة، بس خايف الشعب ما يتقبلها. وليش حتى ما يتقبلها؟ الشعب مو فارق معه مين هو الحاكم، الشيء المهم إنه نهتم فيه ونطعميه، مو فارق معه شيء تاني. هي الحقيقة. بس هي تقاليد دولتنا. فيك تقلي بشو فادتنا هي التقاليد؟ لو إنه مصطفى بيك ما غلط مع المرة الروسية وجاب ولد، كنا ضلينا مع الوريث الوحيد يلي مقضي لنا إياها شرب، الفاسد يلي ما بيتسمى قولي خان. صحيح، ما فيني جادلك بهالموضوع. قرار حكيم. بتشكرك. شو هاد؟ ما بعرف قوله. هلأ مزبوط مثل ما قلت، دقات القلب بطيئة شوي، بس هذا تأثير الدواء، ما في شي بيخوف. وليش لكان هيك؟ صعوبة عم اقدر اخذ نفس. انت لازم تتحمل لبين ما اللجنة الطبية تكتب تقريرها وتأكد انه حضرتك مريض. بس حضرتك هلأ ما لازم تقوم ابدا وتضلك بالتخت مرتاح.
إن شاء الله ما يكون كل هاد على الفاضي. اللي قدرت تعرف شي من وجودك هنيك؟ ايه طبعا. هلأ مثلا حضرة الصدر الأعظم عمر عارض فكرة الوراثة بقرابة الدم. بس حضرتك ما لازم تقلق أبدا بهالخصوص. كنت شاكك فيه بس تأكدت من نواياه. فكر حاله ذكي. عمر عم يحاول من زمان يوصل للسلطة بس بأصوله الفقيرة الشغلة مستحيلة. لهيك عم يحاول يحارب قانون الوراثة. هيك أشخاص خطرين كتير. شو قال رشيد؟ هو بالأول عارضه بس ما قدر يسكته ويقدم حجج مقنعة، وبظن بالنهاية عمر رح يقدر يقنعه بشوية حكي. كنت بعرف ومتأكد. ما فيني أعتمد على الموظفين تبعي. بس حضرتك أنت اللي اخترتهم. خياراتي غلط. شخص من الطبقات الدنيا عم يحاول يوصل للقمة بالنسبة له طعم السلطة مثل طعم الدم للذئب. بس يجرب مرة ما بيقدر يوقف بصير بده أكتر وأكتر. بس الوصول للقمة حق مشروع بس للشخص اللي عنده هذا الشرف من الولادة. إيه لهيك نظام الحكم الملكي حالياً هو النظام المفضل بأوروبا كلها. وموقف دينيس فاجأني. عم تتصرف مثل الأخت المخلصة. كنت غلطان وحاسبها متآمرة. هي عم تفكر بمصلحة البلد كلها لأنه دمها مثلي صافي. منيح إني عرفت كل شي بوقته. ما عنا مشكلة. روح قل لهم ينادوا لي الوزير الأعظم عمر.